بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتاب العزيز ادعوني أستجيب لكم نسألك اللهم بالألف من اسميك الكرام في توراتي والإنجيل والزبور والفرقان وصحف إبراهيم عليهم السلام فتقبل منا اللهم أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله سبحانك لا إله إلا أنت الخوف الأوسل منا من البلاء في جسد أرحم يا رب يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان مالك القدوس جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس جل جلاله لا إله إلا الله سبحان ملك القدوس جل جلاله لا إله إلا الله سبحان العزيز جبار جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان القوي الوافي جل جلاله لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الصمد لنا عبد جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الغفور ودود جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الوكيل الكفيل جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الركيب الحفيظ جل جلاله لا إله إلا الله سبحان دائم القائم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الخليق البديع جل جلاله لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد جل جلاله لا إله إلا الله سبحان المؤمن المهامن جل جلاله لا إله إلا الله سبحان حسيب شهيد جل جلاله لا إله إلا الله سبحان حليم كريم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان أوان القديم جل جلاله لا إله إلا الله سبحان الأعلى